السلام عليكم كبيداتي، كي صبحتو، كي مسيتو، كي بقيتو؟ شكرا لكم، الله يحفظكم على التعاليق الزوينة، والله يقيد رزقكم والله يحفظكم، واللي عزاني الله يكثر خيره، والله يرحم له المرحومين، واللي باقيين حيين الله يعطيهم صحيحتهم. وتحياتي لكم. وكاين اللي ضحكتو وكاين اللي كل واحد وكيفاش، الله يعطيكم ما تتمناو. وتحياتي لكلكم، كلكم حباباتي من كل انحاء المغرب العربي، من انحاء كاع اللي كيشهدوا بلا اله الا الله محمد رسول الله. وكنشكر حباباتي الجزائريات والتونسيات، كيحبوني برشا، كنحبكم برشا برشا. وكنحب الجزائريات الغزالات، وكنحبكم تنتوما بالجزائريه، نحبكم ياسر ياسر. ونحب الليبيات ونحب المصريات ونحب الموريتانيات والفلسطينيات والمهم المغربيات، هذوك بناتي، بنات كرشي، وانتوما حتى نتوما بناتي، بنات كرشي. كنحبكم وكنحماق عليكم كلكم. اللي كيقول كلمة الخير واللي كيقول حتى كلمة خايبة ما عندي غرض فيه، لأن أنا دايما الطاقة الإيجابية، الطاقة السلبية ما عنديش. كنقول سعداتك فعل الخير، الواحد اللي لقى يدير الخير يدير الخير غير بفمو، ويفوجها على قلبه ويفوجها على راسو. وربي يحفظكم وربي يكثر من امثالكم وربي يزيد في مدادكم ويزيد في عقلكم، لان انا معايا غير شنو نقول لكم، سمحوا لي احبابي، غير كنت كنمضغ واحد المسيكه، نحشم نمضغها حداكم. علاش؟ والدينا شحال هادي. المهم ندعي معاكم وعاد نقول لكم على القصة نتاع مضيغ المسكه في الزنقة ونتاع بزاف د الحوايج. المهم انا معايا غير شنو نقول لكم، قاريات وواعيات وعارفين بحق الدنيا وعارفين بحق الاسلام وبحق العروبة وبحق الاخر. خطينا انا بداك الخيش بيش اللي كيبغيو يطلعوا على الموجه ويبغيو يبينوا راسهم زعما هما راهم زعما راهم فوق فويكيك، حق انا كنبغي هذا وانا كنبغي هذا. كل واحد كيبغي بلادو وكل واحد ما كيبغيش على بلادو، ولكن حنا ما خصناش داك زيد الماء زيد الدقيق. لا، انا كنحترم كل الدول وكنحترم كل الرؤساء، ومليكي كنموت عليه، وبنات بلادي كنموت عليهم، المتأدبات اللي كيعرفوا، ماشي داك اللي طالعين على الموجه وطلع مانيش قدك طلع. انا كنهضر على القاريات الواعيات اللي كيطلعوا بواحد الطريقة، نقاش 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 وحلول، ماشي طلعي وانتي هادي وانتي هادي وانتوما في المروك، وانتوما في الجزائر، انتوما دي التومه راها فين معلقه عندي مور الباب، غير ملي كتطول كتولي مخرجه العروق ديالها. واحد سير تلحق، الا قديتي ما تصلحي صلحي بلادك انتي، صلحيها بالعلم وبالثقافه وصلحيها بالاداب. شتي قال لك الفم الحلو كيتعطى بالديه، اما الفم المشرق المشتت اللي قاعدين كيسرطوا ويهضروا. انا بعدا كرهتكم، ما نكذبش عليكم، انا حباباتي كيطلعوا معايا الزينين، وتحياتي ليكم والله يحفظكم، ودايما دايما والله يهدي ما خلق، والله يبعد علينا المشاكل من هاد الدنيا. غير هاد العام شحال الكوارث جاو في كل انحاء العالم، في ميريكان، في المغرب، في تونس، في الجزائر، في ليبيا، في فلسطين، في طاليان، في كل بلاد جاو كوارث. جاو واحد العام جات واحد الكارثة هنا في بلجيكا، شنو نقول لك، وحق ربي الا بقينا كنعوموا فوق الماء، كنعوموا هكا، الديور مشاو والذهوبات والالمان وكل شيء. هذاك ربي كيمتحننا. علاش اختي الفتنة؟ وعلاش انا شنو ندي من هاد الفتنة؟ انا لا الا ضرتني شي وحده. نشد هذيك الوحدة ونعايرها، هذيك نطلع ونعايرها. ما نجمعش انا الامة كلها، ما نجمعش انا كاع اللي ربي حشيش، لا ما نجمعش انا. لا شي وحده هضرت فيا ولا جاتني good نجيها good، ما نجبدش انا المأصلات. وراه كل خنفوس عند باه عزيز، واخا ما عندنا كراشطه. وحده مسكينه طلبت مني قالت لي على التبول، الله يعطيك السر ولا ولدي ولا شنو كيبول. يا ودي انا بنت اختي حتى دارت 29 عام عاد حبست من البول، حاشا وجهكم شرف الله قدراكم. هاديك كيكون فايت فيه البرد والخلعه. انا بنت اختي وحق ربي مسكينه الا كبرات وشي خطره كانت كتخلط لها مع حق الشهر، مع هذيك الدم، مع حاشا وجهكم مع البول، ومسكينه عيينة عيينة عيينة. قالوا لنا فوروها، ديروا لها حوايجها يتفوروا وتحل هكا رجليها وتخلي داك الفوار يطلع معاها، زعما السبب زعما قال لك زعما تفور عاوتاني وتبخروا لها بالشيح وهذا. ونهار اللي قال ربي خلاص، قال ربي خلاص. راه والله حبيبتي كنعقلوا على راسنا، راه كانت مانا ما نكذبوش، راه كنعقل انا. راه ماما مات، واخا ماما مات هادي شي 32 سنة باش ماتت تما مسكينه، لا يا ربي 28 سنة، وخويا موراها بعام، خويا عزري مسيكن مصطفى الله يرحمه، وجلاس با شي 12 عام موراها ولا اكثر وعاد مات. المهم total ماتوا وخلاونا وعقلت عليهم. كنا كنبولو كلشي، كانت كدير لنا ميكات، كانت كتفرش لنا ميكا كبيرة وكانت كتسطرنا بحال السردين مسكينه. وكل صباح كتصبح كتصبن، كل صباح داك. وهكا كبرنا بالحفه وكبرنا عريانين، وكنا نمشيو في الشتا والبرد، وكبرنا كي الغوال تبارك الله، وطلعنا فحلات وطلعنا رجال وطلعنا كاع la promotion ديالي غير القرايديه، غير des colonels des généraux، غير انا ال promotion ديالي ولاد حومتي. وحق الليل الحق بنيتي ما كنفشر عليكم. واحد كان الصديق ديالي، تحياتي ليه من هذا المنبر، وكان ولد حومتي، وكان يعني بعيد عليا يمشي 30 كيلومتر من تازا. وكان داك الوقت اللي كنت انا مازال صغيرة، داك 24 سنة، كان كيدير aspirant، يعني قل من lieutenant. هادي même pas un mois عيط لي مسكين، لقاني في التيك توك كندور بحال داك حميده ال touriste، طلعت له تصويرتي، كنت ضعيفة في الصور، كنت الحيوية والازدهار، كنت ضعيفة كي السلك. وبقى كيدور على المرتي حتى لقى المرتي وعيط لي شنو كيخدم. وحق الليل الحق اللي كيخدم في القصر الجينيرال نتاع، بلا ما نقول نتاع مع من الاخر ديالو. وعيط لي مسكين وتواضع وقال لي اختي عيشه كي دايرة لاباس عليك؟ قلت له شكون معايا؟ قال لي سكتي نقول لك شكون، وهادي شحال من عام ما شفتك، نقول لك هادي، نقول لك 35 سنة ولا 40 سنة ما شفتكش الا عقلتي عليا. هما جوج وبجوج عندهم grade واحد، ولد حومتي تحياتي ليه، وهذاك بعيد عليا الصديق ديالي الوافي. والله العالي العظيم الا تفاجأت، قال لي راني في الرباط، لا جيتي مرحبا بيك وعلى الراس والعين. وقلت له عندك شي بنيات؟ قال لي عندي 3 البنيتات، وحده سميتها عيشه باش تطلع بحالك، قال لي وحده في كندا مجوجه كانت كتقرا ومتبعه الطب وتخرجت وبقات تما، قال لي وحده في ميريكان، قال لي وحده محاميه في المغرب. قلت له الله يخليهم لك وتحياتي ليك. قال لي على راسي وعينيا. علاش كنهضروا؟ كنا عايشين على قد الحال، كنا هكا، ماشي بحال دابا داك ولد بابا وماما، بابا وماه كدفدف عليه وتبقى تمكن له الفلوس من تحت الدف. طلعي حرش كيطلعونا والدينا حورش، طلعونا حورش. كنا كيشريونا الكسوة من العيد للعيد، الكسوة تاع العيد الصغير نلبسوها في العيد الكبير، وداك الصنادل دميكا وداك السبردينات وداك والكساوي كيتخيطوا بالماكينه، ما كاينش داك سيري شري لها كسوه وشري لها هذا. كنعقل على راسي كيديروا لنا الحزام من اللور الكساوي ويقولوا لنا تفضلوا. وفرحانين وديروا لنا الحنة في يدينا وفرحانين. اللي قرا راه تخرج، واللي ما قراش بحالي هاني فين وصلت، الحمد لله. تعلمت الصنعة وتعلمت الطرز وتعلمت كل شيء، وهاني الحمد لله والشكر لله. وهذاك نتاع التبول راني قلت لك. وحده قالت لي ولادي ما كيبغيوش يقراو لي، كيمشيو لي، قالت لي ما كيتصنتوليش. انا غادي نعطيكم هذه الوصفة، عطاتها لي وحده اصلها يهودية، اليهود المغاربة، وهي كانت عشابه، كانت العشوب، كدير العشوب، وكانت في تازا، وما كانش اللي ما كيعرفهاش في تازا، يمكن الا مازال حيه ولا ماتت الله يرحمها، لان انا شحال من عام. وهذيك كانت سمعتها، كنت واحد النهار طلعت نشري عليها العشوب، وقلت لها ودي عندي عكوسات وتا واحد ما كيقول لي تاكحزي ليه. قالت لي شوفي بنتي، قالت لي، وقلت لها عندي خوتي ما كنتفاهمش معاهم، وفعلا في الصغر كنت ما كنتفاهمش انا وجوج خوت، ماشي واحد اللي كان الاغلبية كان كيعايرني وما كيخلي ما يدير لي، ولكن في النهاية لقاني غير انا، وانا اللي غامرت معاه، وانا اللي جبتو حدايا، وانا اللي المهم في سبيل الله على وجه القبر، ما خليتوش متليه بيه على وجه القبر وعلى وجه كلش. المهم قالت لي شوفي سيري جيبي coquillage. عرفتوا شنو هو ال coquillage؟ انا دابا كنهضر لكم فمي يا حبيبتي اللي خليتي لي، قلتي لي خصني وليداتي يتصنتوا لي ويقراو. coquillage هي داك ال coquillage راه في المغرب كيحطوها، كيبيعوها ديكور، كتكون في الطرقان عند مالين الحوت، عند مالين الديكورات، هذيك اللي جاية هكا ملويه وعندها الخويه في الوسط، عندها الخويه. هنا قلبت عليها الدواء ما لقيتهاش، كايناش هنايا، مشيت لبروكسل ما كايناش. المهم غادي تشدي التصويرات نتاع وليداتك، شحال د الوليدات، غادي تدهنيهم بالعسل، العسل الحرة، ما كانتش الحرة حيدي عليا باش يبداو احرار معاك. وهادي راه ماشي شعوذه ولا سحر ولا، هادي راه قال لك تسبب عبدي وانا نعينك، وانتي طلبتي مني وراكي كتسمعيني وراه كلشي كيسمعني. داك ال coquillage كتجيبي التصويرات د ولادك وكدهنيهم بالعسل وكتجيبيهم كتلاصقيهم 3 ولا 4 ولا اللي كان، تجيبيها وتكون ال coquillage كبيرة، وتجيب حبيبتي الزيت الزيتون، زيت البلدية، وديري داك التصاور مدهونين بعسل، وهذيك ال coquillage غسليها، ما تبقى فيها لا ريحه د البحر لا ريحه د الوسخ، ما يكون فيها حتى حاجة، حتى حاجة، تكون هكا كدير، تكون بلقه ونقيه، ما يكونش فيها لا خنز لا والو. وشديها وديري داك التصاور في الوسط وخوي عليهم زيت الزيتون، وجيبي حبيبتي العجينة مسوسه، العجينة عجنيها مسوسه، غير طحين فرينه، عجني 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 عجني، وبلعي على داك التصاور، بلعي عليهم، بلعيها. وشدي حبيبتي حاشاكم وشرف الله قدراكم، تشدي الزغب ديالك نتاع البلاصة منين ولدتيهم، حيت انا هادشي كنقولو قدام العالم يسمعني. وتشدي داك الزغب وتجبي داك الكوكياجه وتشدي داك الزغب وديريه في المجمر وتبخري داك الكوكياجه وتمشي ديريها في شي قنت وخليها تنشف، خليها تما في داك القنت، بلعي خبعيها في شي قنت ما يشوفوها لا ولادك لا حتى شي واحد، ديريها في شي قنيت وخليها حتى كتنشف داك الفرينة كتسد، والولاد كيتجمعوا لك وكيوليو يتصنتوا لك وكيوليو يمشيو يقراو وكيوليو مجموعين، ما يجبدوا لك مدابزه، ما يخرجوا لك الزنقة، يوليو كيتصنتوا لك ويدخلوا لك في الوقت ويمشيو لك يقراو وكلشي. ديريها كاع اللي كيدير لك الصداع واللي ما كيتصنت لكش وداك الشيء في حبابك، هادي بالحلال، ولاني بخريها بالزغب ديالك، بالزغب نتاع منين خرجتيهم منين ولدتيهم. شدي واحد شوية وديريه في المجمر وبخري هذيك ال coquillage، ومني تبخريها ديريها في شي قنت وخليها، خليها تنشف، هي بحدا كتيبس، وهما دائما كيتصنتوا لكم، ما يبقى لا صداع لا حتى شي حاجة. هادي هاني قلت لك، وتسبب عبدي والكمال على ربي. انا هادي عطاتها لي داك السيدة وانا نعطيها لوجه الله. وحبابي. وشوفوا نتوما اللي في هاد العواشر، ما عمركي تجي تدق عليك شي وحده وتقول لك اعطيني الملحة بنهار الاربع وتعطيها لها، خصوص في هاد شعبان. سعدك كيكحال، ملحتك كتبسال، والناس كاين اللي كيرفدوا الضد وكيديروها بالعاني. جات عندك وحده جارتك وقالت تعطيني شوية د الملحة، عطيها باش تشري الملحة، وما تعطيهاش الملحة نتاع دارك، تعطيها لهاش. بالتجريب بالتجريب. بغيتو تقولوا امكم عيشه راها دايرة ولا سحاره، ولا انا راه ما سحاراش، انا راه كنعطيكم داك الشيء بالتجارب. قال لك الواحد كل واحد كيعطيك، كل واحد كيكون عنده خبره. كتشدوا حبيباتي في هاد العواشر، كتشدوا حجره الفك 7، حجره الفك لان ما عنديش 7 نتاع حجره الفك، و7 نتاع عظم نتاع التمر، و7 نتاع الورقات نتاع الدفله. وها نتوما عقلوا، هادو غادي تحيدي غير الاربع. الاربع هي اقبح حاجة، خصوصا في هاد الشعبان خصكم ديروها بالنهار الخميس. حسبي 7 ايام، كل بداي الخميس والجمعة والسبت والحد والاثنين والثلاث، 7 ايام. كل نهار الخميس مور الظهور كتحرقي ورقة نتاع الدفله وعظم نتاع التمر وحجره الفك، حتى تطرطق داك حجره الفك، حتى تفرتت، وداك العظم كله يتحرق، وداك الدفله تحرق، وتدور لك في الدار، تحيد لك الا فيك شي سحر نتاع 7 ايام، ولا داروا لك شي حاجة، ولا عندك قضية باردة، ولا ما عندك لا حركة ولا بركة. ديريها في هاد شعبان وردوا على مهمتكم الخبر. ودابا حبيباتي بغيت نعطيكم واحد الوصيفه زويونه، اللي عنده داك خيوبيه ديال الوجه، واللي ما مقبولش، واللي عنده les taches في الوجه، هي au même temps هي ماسك، وهي كتحيد حتى داك تعطيك حتى النور ديال الوجه، تعطيك واحد القبول، تعطيك واحد القبول في الوجه ديالك. بسم الله وتوكلنا على الله. بقاو معايا وانا غادي نوريكم. بسم الله. حتى التليفون بغا يطيح. انا من الزنقة ما حيدتش حتى العباية ديالي، ها كنت دايرة ال manteau، حتى العباية ما حيدتهاش، وقلت خليني نتوكل على الله وندير مع حباباتي. ها نتوما كبيداتي، ها غنحيد كاع هاد ال prise. بسم الله. ها نتوما حبيباتي، هذا درت كاس نتاع الماء، ها هو فيه كاس نتاع الماء. غادي نشعل على البوطه وغادي نوريكم شنو ديروا فيه. نوري لكبيداتي شنو غديروا. ها نتوما بسم الله وتوكلنا على الله. مغرفه نتاع البابونج، بابونج عرفتي البابونج، 7 الورقات نتاع ورق السدر، ورق سيدنا موسى، 7 الورقات. بسم الله. ومعلقة نتاع البابونج كبيرة، ها هي بنياتي، ها هي. بسم الله توكلنا على ربي، ويا ربي تسبب عندي وانا نعينك. انا كنعطيكم لوجه الله وانتوما تسبوا الكمال على ربي. غنخليها تطبخ، خليها تطبخ ونرجع مع بنياتي. انا حبيباتي رجعت لكم، ها هو فين طاب، شوفوا كي ولا صفر. شوفوا. ايوا هذا بنياتي غادي نصفيه حداكم، غير الثمن اللي غادي نديرو للوجه، والاخر غادي نديروه في قرعه بنيتي. مرة تبقاي دوزيه على وجهك بحال السيروم، ملي اللي دوزيه بارد ديريه في الثلاجة. دابا انا غادي نصفي الثمن اللي غادي ندير دابا قدامكم مع واحد المواد اخرى. ها نتوما كبيداتي غادي نصفي غير الثمن اللي غادي ندير، الوجه. هذا اللي في هاد الكاسرونه تيبرد وديروه في رشاشه. بسم الله. دابا انا هاد الكاسرونه خصني نخويها باش ندير فيها داكشي اللي غادي نولي ندير. ها نتوما حبيباتي هذا ها هو اللي صفيت، ها هو فين غادي ندير. هنا فوق البوطه. غادي ندير بلياتي معلقه نتاع البودره د الروز، البودره د الروز ماشي نتاع المايزينا ولا نتاع الطحين. مغرفه، ها هي بنياتي، ها غادي ندير مغرفه وغادي نحركها هكا تحرك، ونخليها فوق العافية مهيله، ونخليها بنياتي حتى تعقد وتولي كريمي. غادي نشعلها على النار، ديروها هكا وعاد شعلوا النار باش تعقد غير هي وداك البابونج ورق سيدنا موسى. هادي الا داومتيها انت اللي عندك les taches وعندك الكلف وعندك داك التصبغات تحت العينين، غاد الا داومتيها، ما غاديش نقول لك انا غديريها جوج خطرات ثلاثة ويولي الوجه ديالك، ولكن هاد الشيء اللي صفيته بلياتي هنا ها هو فين غادي نخليه يبرد. واللي عنده شي قريعات بحال هادو مغسولين مفروكين رشاشات، تجيبي محيقين محقن وتعمري داك الورق سيدنا موسى والبابونج هذا اللي شيط، وديريها بنت ما في التليليجه، وتبقاي ترشي وجهك بالليل، ترشي وجهك وتنعسي. شوفي كيخلي لك داك الوجه كيبريي وكيعطيك واحد القبول من عند ربي. وتسبب عبدي وانا نعينك، تسبب عبيدي وانا نعينك. راه الله هو اللي كيدير لنا كاع السبب، راه ما كاينش اللي يقول لك لا وراني اخي خليني الله يعطيك الستر. وتا عيينا نديرو ما درنا والو. اختي ما عندكش الثقة في النفس وما كتيقيش، يمكن واحد اللي ما كيكونش عنده واحد النية حسنه وما كيتيقش يدير واحد الحاجة ما عمرو غتصدق له، ما عمر شي حاجة تصدق له، واخا يدير حتى تجميل، يدير التجميل يولي كيلقرد. وانا بغيت احباباتي نشارك معكم غير واحد الموضوع، انا شفت بزاف دابا اللي كيطلعوا وكيحطوا الماكلة حدا عباد الله وتقول كاني غادية لبيت المحاشه وجهكم قدام السوشيال ميديا والعالم كله كيتفرج فيك، وتحطي الماكلة وبداك الفم عندك مشرق وكتاكلوا. حنا شحال هادي كنا كنحشموا ناكلوا مع باتنا في الطبلة، كانوا كيديروا لنا جوج طبالي، طبله الميزيريه، وكنا عندنا جوج طبالي في la misère، وكيقسموا جوج طباصل نتاع الحديد بويض وفيهم واحد الورده في الوسط، وكيديروا لنا طبله د العيالات وطبله د الرجال باش ما يلاحظولكش كي كديري لفمك وطيري التشاش. دابا كيطلعوا كيتهاودوا في اليوتيوب ولا في التيك توك وهي خدامه ها كتدخل في حنوكها وكتقول لك عين انا غادي نمشي لبيت الماء ونجي. حنا كنا زمان كنا كنحشموا نقولوا ندخلوا للطواليط وبانا دايز، ولا نقولوا هاد كلمة الطواليط وبا والناس تسمعنا. انتم بنياتي كيفاش عقد، ها هو فين، ها هو كيفاش ولا، ها هو دابا بنياتي. انا غادي نجلس معكم في الطبلة ونوريكم. هانتوما حبيباتي ها هي فين غادي نزيدوا واحد راس د المعلقة د العسل. علاش؟ باش كيعطي واحد ال brillant و en même temps العسل بحال فيتامين للوجه، والعسل راه مزيان مزيان مزيان. نزيدو في هاد الاخر. والبارح قالت لي بنيتي مسكينه في عوض ما نقول البصيلات نتاع داك البصيلات د الشعر، قلت لهم ما كي قلت لهم، وهي صحت لي. وتحياتي لكم بنياتي الغزالات، والله راكم حاضين معايا. شوفوا الا غلطت ميمتكم، ها انتم غير راس د المعلقة د العسل، ماشي بزاف، غير راس د المعلقة. انا ملي كتصحوا لي كنفرح والله بنياتي الا كنفرح، كنقول والله الا عندي بنياتي كيحماقوا عليا وكنحماق عليكم حتى انا. راكم كتعرفوا الحب ديالي ماشي بالطمع، انا ما كيهمني حتى حاجة. انا الانسان ملي كنسمع داك التعليقات عليا زوينين وداك الشيء، وحق ربي الا كنفرح وكنقول والله الخير كاين في الدنيا. والله بنياتي خليوه حتى يبرد شوية باش ما نحرقش يدي. ما غاديش نديرها بنياتي لوجهي، لان البارح وجهي نقيته ودوشت ودرت واحد التقشير هكا للنيف بواحد l'appareil عندي نتاع النيف وداك الشيء. وكتعرفوا ميمتكم عيشه. راني ما نفرطش في راسي واخا يكونوا دايني. انا قلت لهم نهار اللي نموت ديروا لي داك الشيء، كحلوا لي عينيا وسوكوا لي. وصيت اختي، قلت لها سوكي لي وكحلي لي، لا سبقتني ولا سبقتها، حنا ما عرفناش، العمر بيد الله. قلت لها ديروا لي الحنه، ديروا لي كل شيء، ديروا لي الريحة وعاد صيفطوني للقبور. انا هكا موسوسه بحال ما مسكينه، الله يرحمها ويوسع عليها ويرحم جميع موتانا. كنت شريت لها واحد الثوب ونسيت ديتو للخياط وما خيطولهاش، وبقات عليا: جيبي خيطي لي داك البيجامه نموت فيها، خيطي لي نموت فيها. وحق ربي بنياتي وحق الله العالي العظيم ونبينا الكريم الى مشيت عند الخياط وقفت عليه خيطها لها كسيوه غير حد هنا، كانت مسكينه الصهد عليها وفيها السكر وداك الشيء، وكان وقت الصيف، وخيطتها لها ولبستها، دوشنا لها ولبستها لها مع الصباح، ومع الليل بدات مسكينه، ربي بقى كيدي الامانة امانته. وداك البيجامه بقات عندي هنا في بلجيكا، شنو غادي نقول لكم، رشات، كنلبسها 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 حتى ولات كتفرتت بوحدها. تقريبا لبستها موراها هي، والله بنياتي الا لبستها شي 12 عام، 12 عام وانا كنلبسها، 12 عام بالحساب وانا كنلبس فيها بنياتي، حتى مشات تفرتت بوحدها تفرتت. الوالدين وواحد الحاجة كتحسي بداك الحاجة، دائما كتفكري واحد الحاجة تاع والديك شنو كانوا كيديروا، وكانوا نقيين، وكانت الدنيا ماشي بحال هكا. دابا كلشي على المباشر، كلشي، والمراة طالعه، وشوفوا عباد الله، بنادم وطالعين كيداعاو، المراة دايرة التليفون كتسجل راجلها وكتقول لها شوفي سجليه، كتقول له ما بغيتيش تعطي النفقة يا صاحبتي، كتخرجوا صابونكم لبرا، والله يكون واكل لي 30 مليون، واكل لي عمري كله، يعني والله ما نخرج صابوني لبرا، ما نخرجش الوسخ ديالي لبرا. وانتوما كبار صغار خريتو، مع احتراماتي لكبيداتي نتوما، راني كان نهضر على هادوك اللي طالعين يا جد بوك سير دعيني وسير يا الشماته وسير يا الداير. وبغيتي عاد هاد بنات اليوم، هادو البنيتات مساكن اللي ينوضوا ويحترموا العجوزة، ولا بنتك تحترم عجوزتها، ولا ولدك يحترم، ما كاينش احترام، كلشي كتخرجوا الصابون. قال لك الا شتيها على الناس عليها، ولا شتيها على راسك دليها. علاش انا نخرج للسوشيال ميديا ونبقى نتعاير وسير يا الخانز ونسجلو ونطلقو وانت ما درتيليش، ها تا بوك راني سجلتك، شنو نيطتي اختي؟ تجمعنا خوت نتفارقوا خوت، ما تفهمناش الله يجيب التيسير. انت الله يعرضك الخير وانا الله يعرضني الخير. كليتي لي ديتي لي رزقي، راه حبيبي الحبيب، راه الله اللي كيخلص، راه ربي وحق ربي لا كيخلص، راه ربي والله ما كيخلي الغريب الا بنادم كتبان فيه. علاش وهذوك يطلعوا وكاين شي جواج، واه اختي انا باغي شي وحده ندير عليها الراس على الراس. واش الجواج نتاع التيك توك جواج؟ واش الجواج نتاع واحد داخل في الوسط وديروا وشوفوا هبطوا لتحت وعطاك ال numéro وتعطيه النمرة، هادي ماشي جواج. انا والله ما يا ودي، والله العلي العظيم قوة اللي والله بنياتي ما نكذب عليكم، وراني ما راني الحاجة اللي انا طبل مشرق، انا اللي كنقولوا انا بعض الاحيان كنعس بكري، كنصلي العشاء كنطيح دوده كنعس، وكنفيق داك 2، 2:30، كنولي هذا بليه، شتي التليفون بليه، كنمشي كندخل يوتيوب، وحق ربي الناس ما ناعسين الا لابسين داك الشيء، ها والمراة عاوتاني دايرة داك الماسق نتاع ام كلثوم، ودايره داك الحوالق طوال وداك الشيء، وقاعدة كتغني داك الشيء تاع ام كلثوم، داك الشيء كلاسيكي، والليل كله صاحبتي ما تنوضيش. شوفوا النعاس. نتاع الليل راه ما يفديش النهار. راه انا الجن ديالي نسهر الليل. انا طلقت القاوري الله يرحمه، انا طلقته على سهر الليل. هو كان عنده الدي جي، هو كان داير l'accident نتاع ال travail هنايا نتاع البوليس، وفي التالي كيتخلص ب la mutuelle، ودار داك ال matériel تاع الدي جي، داك الاغاني والاخر. وكان عندك حبيبتي كيبدا الجمعة والسبت والحد، عاد الا بغيتي تنعسي تروحي الخشبة. ايوا لا بنت سيدي، مشيت مع الجمعة الاولى وليت الجمعة الثانية والليل كله زدح زدح وانا مع جنبه. خويا واش انا جيت انا للزديح؟ انا جيت اخويا نخدم على راسي، كي قال هذا نوكل وناكل. اليوم غدا اليوم طلع لي في راسي ويقول لك خرجي معايا les bars، وكان كيشرب هو بزاف، وكنبقى انا شاده فيه لا يطيح لا ينوض لا. واش عداني على هاد القرع؟ مشطلو راسو. لا اختي، انا الليل الا ما نعستش في الوقت ما راه شتي، الا نعست غير 2 السوايع 3 في داك الوقيته نتاع 10 2:30 د الليل ولا كنوض en forme، وكنولي نوض للفجر نصلي وكنولي نعس. الناس اختي كتبات الليل كله تكملوا بالنهار كله. الله يعفو علينا. ها هو برد بنياتي. دابا انا غادي نطبقو على يدي، ها على يديتي، ها غادي هذا خصك داوميه داومي، ما غاديش تضيعي حتى شي حاجة. ياك بابونج يعطيك 2 دراهم يعطيك قفة، وراق سيدنا موسى راه كاين لاصق، راه كيبيعوه غير في الاخر. كدهني هكا حبيبتي هكا. والروز كطحني، الا ما عندكش الروز داك البودره ديال الروز طحني الروز غربليه وديري الاخر، وديري واحد شوية د العسل. ما كانش عندك العسل ديري شوية تاع زيت الخروع ولا زيت اللوز، وغادي تخليوه طبقوه هكا على الوجه، تخليوه حتى كيشرب داك ورق السدر وداك البابونج. بابونج دايرين منه شامبوان، دايرين منه باش كاين بحال دابا. انا هذاك غادي نديرو في الثلاجة، غنبقى نرشو لوجهي في الليل، نرشو هكا وندوزو بواحد القطينه ونمشي نعس في الصباح نغسل وجهي عادي. مريضنا ما طرا باس. واحد تسبب عبدي وانا نعينك احباباتي. انا اللي كنعرفو راني كنديرو معاكم، واللي ما نعرفوش ما نديروش معاكم، ما نكذبش. وحده قالت لي على الولادة، قالت لي بغيت شي حاجة نتاع الولادة، راني نسيت كبنيتي تنساك الموت. قلتيها لي شحال من خطره في التعليقات. شوفي حبيبتي، الا عندك حبيبتي شي عجوزه حنينه، عندك شي عجوزه حنينه زعما تكون حنينه بحالي وبحال هادو اللي معايا اللي طالعين، ولا عندك ميمتك، الا مازال لك ميمتك الله يطول لها العمر، سير اختي شري واحد الفروج بلدي ياك، سيري عند العشاب وقول له يجمع لك العشوب نتاع روس الحانوت نتاع الحميله نتاع الولادة نتاع الولادة، وماشي روس الحانوت نتاع الولادة، ماشي داك روس الحانوت نتاع يخلط لك شعبان مع رمضان. راه كاينين روس الحانوت نتاع الولده، كاين دبانه الهند، كاين الكوزه العميه، كاين بزاف داك الكروية العميه، كاين بزاف نتاع المسائل اللي نتاع الحميل، نتاع الحميل نتاع باش بنادم كيحمل sur-le-champ، خصوص الانسان اللي كان صغير وكان عنده البرد. غادي تشد بنيتي هذاك وغادي تمشي عنده ويجمع لك حبه بحبه ويطحنهم حداك، وغتجيبي واحد الفروج بلدي ولا دجاجه بلديه، وغادي تجيبيها ويطيبوها لك بهذاك العشوب، بهذاك المساخن. طيب لك امك داك الدجاجة ودير لك فيها داك العشوب وتخليها طيب في داك الروان تاع داك العشوب ياك. وسيري للحمامه بنت امه ودي مشاشطرو ولا هذيك ماكرامان ولا مريوت، هادو 3 د الحاجات هادو. تدي معاك واحد الربطه. نتوما حباباتي اللي في تونس ما عرفتش كي سميتك كتقولوا مشاشطرو، حنا عندنا مطلوق مع البقوله وداك الشيء، عندنا مريوه وعندنا داك ماكرامان، عندنا هذاك مشاشطرو كناكلوه حنا بالحرشه، كنديروه بزيت الزيتون ونديروه بالحرشه بالسميد ونديروه بسيسه، ناكلوه مع اتاي. وكاين مريوه ولا داك ماكرامان كنديوه معانا للحمام. بنتي سيري للحمام وخليتها تجيك حرمان الصلاة، تجيك حق الشهر. مني تمشي عليك حق الشهر سيري للحمام ودي معاك واحد الربطه بنتي، وجلسي عليها في الحمام، جلسي في البلاصة السخونه، حنا كنقولوا في البرمة، يعني في البيت السخون، جلسي تما وخلي داك المشاشطرو يطلع معاك، طلع داك الباخ تاع الارض، طلع معاك داك الباخ نتاع داك الاخر اللي غادي تجلسي عليه، يعني تسخني من تحت مزيان. منين تسخني تحمي دوشي، ما تخلي كل شيء، شدي خريقه ياك وديريها اختي من تحت. ومني تمشي للدار بنت ما اكبيتي ما تعري ما والو، غادي تشدي داك، غادي تجي امك ولا شي واحد اللي يقابلك ولا مولا خيمتك الا كان كيحبك وباغي الولاد، ماشي غير نوض انا نولد، انا ندير نولد له هو ما عاجبوش الحال، خصني حتى هو يكون عنده واحد، تكون عنده حتى هو واحد الحماس على الاولاد. وتجيبي حبيبتي داك الدجاجة وتشربي تاكلي داك اللحم ديالها وتشربي داك الروا، تشربي داك الروا، ولكن ما تشربيش الماء في الليل، غادي ديري الخزان، ديري داك ملويزه، ملويزه غديريها طيبيها بحال اتاي، وغادي تحطي البراد حداك، ومني تعطشي تشربي داك ملويزه، تشربيها في بلاصة الماء. الا بغيتي اختي، اللي بغى الشبح ما يقول حح. كاين اللي كيولدوا مساكن غير برا، حتى كيلقاو الوليدات مرميين غير برا يا حنينتي. وكاين اللي مسكين كيبغي الولاد، الله هكا، الله دار لنا واحد الفرق بيناتنا. المهم داك الليلة ما تهضري ما تتكلمي ما والو، صبري وديري داك العشوب. ومنين تعطشي اختي داك الجوج ولا ما نعرف يجيك العطش، نوضي شربي داك مالويزه، داك la tisane كيقولوا لها في الجزائر تيزانه ولا في تونس tisane، شربي هذاك، شربي هذيك. من بعد بنت ما الله غد ليه. المهم الماء ما تشربيش الماء بارد بارد اختي، سيري تعاشري مع مولا خيمتك، تعاشري معاه، هو خصك تعاشري معاه مور داك les règles. حسبي 7 ايام تاع حاشا وجهكم، 8 ايام تاع les règles، هي 7 ايام normalement سيمانه، حسبي 8 9 10 11 12، في 11 و12 و13 في هذاك الوقت تهزي الجوف، تهزي ال bébé. في هذاك 3 ايام من 11 و12 13 كيكونوا البويضات محلولين، داك كيكونوا داك الكرون الوالدة محلولة، كيكونوا البويضات كيبغيو يمشيو لبلاصتهم. انا ماشي طبيبه ولا اني عندي تجارب، عندي خبره. وهذاك العشوب ملي تاكلي داك الدجاج وتشربي داك العشوب، غادا حبيبتي تشوفي ميمتك وتمسد لك الكرش، تطلع لك اخيتي الكرش الفوق، تعلي لك الكرون الوالدة الفوق. وسير اختي لجهة الحيط وعلي رجيلاتك هكا وعلي رجليك الفوق، لصقيهم في الحيط هكا وبقاي تضربي هكا مسلانك مع الحيط باش داك الوالدة تطلع لك الفوق باش تشد لك بلاصتها. داك الساعات الامور تكون مزيانه وتحملي ان شاء الله ويعطيك ربي التوام، تولديهم في خطره وتهناي. لان دابا هاد الوقت الولاد نتاع دابا ما غاديش نحكم على كل شيء، كاينين الوليدات كيطلعوا الله يعمرها سلعه، كاينين مسكنين دريورين كيحسوا بوالديهم، وكاينين اللي اختي كيما واحد ولد جيراننا قال لي مسكين، قال لي ودي ما كتبت لي الدار عيشه، قلت له ايوا مزيان عندها غير داك الولد. قال لي حبيبتي ما كتبت لي الدار، وقال لي والمراة مني شافت ما كتبت لي داك الدار بدات كتقول له بعدا مور داك الشيء كتبت له الدار قبل ما يتزوج، يلا خطبت له المراة وكتبت له هو الدار وقالت له وليدي هاني نهار اللي نموت هي الدويره على حسابك. ونهار دارت له العرس ودات له وحده كتجيها منكم واليكم، مع احتراماتي لحباباتي، مع احتراماتي لبنياتي بنات العائلة، ما الضره كتبقى في بلاصتها. منين مشات وعاودت لي هادي، عاودتها لي شحال هادي وانا غادي نعاودها لكم. دارت له العرس والمراة بقات كتلحلح على الراجل. هذه اللي داتها لها من عائلتها، ريحه الشحمه في الشاقور. المهم قالت له شوف حبيبي، ودابا انا علاش ما تكتبليش داك الدار ليا انا نولد وليداتي، وربما الموت والحياة. دابا هي بغات ما تموت وتقتلو حتى هو ويبقى لها هي الدار. وشوفوا حنا العيالات، مع احتراماتي ما كنعممش. قال لها واه، قالت له كل نهار كتنقر له على راسو، كل نهار. قال لها واه، قال نكتبها لحبيبتي، ما كاين حتى مشكل. هو صدق مرضي، الله يعطيه الرضا ونعطيه الستر. راه هو جدارمي دابا، راه هو خدام جدارمي، الله يعطيه ما يتمنى. راني راضية عليك وليدي من السما للارض. مشى كتب شي واحد الورقة مزوره وصوب ال dossier وكلشي معايا، كل نهار كتنقول له على راسو. ايوا وقال له ها انت يلاه ها هي. دابا كتعرفوا الدراري يقدروا يديروا كلشي. قال له ها انت يلاه تهناي. المراة مني نكتب لها داك الورقة وعطاها داك ال dossier، تبدلت المعاملة مع العجوزة. ملي كيمشي هو مسكين للخدمة كتقول له نوضي نوضي تحركي، مالكي انتيا جالسة لي، نوضي اختي نوضي، ماشي جبتيني خدامه عندك، نوضي صبني حوايجك ولا دبر راسكي. بدات كتعطيها الشيطليط. ولا فين ما يجي يلقى مو مسكينه مدابله وجهها، ما كتبغيش تقول له، كتقولوش باش ما تضيعلوش خاطرو. واحد اللحظة قال لها مالك امي انت عيانه مالكي؟ لا وليدي حتى حاجة ما فيا. وجاب الله يلا ضربت معاه العامين ما ولدتش، الله ما ولدت هذيك العروسة. ايوا لاله بنت سيدي بقى كيسولها، قال لها مال ما نبدلو داكشي. قالت له شوف امك راه قلقتني بداك الحكام ديالها، كل خطره هذيك الحاجة ما مزياناش، وولدي كيبغي ياكل هادي، ويلا ما كتقول لها حتى حاجة، كتقول لهاش مسكينه، وانا عارفه انسانه دريوشه ظريفة، كتقول لها لا طابت لا تحرقت. قالت له شوف نديوها خويا سير كريلها ولا نديوها لدار العجازه. قال لها واه كاين حتى مشكل. قال لها هي دابا دخل البيت وجمع لها واحد ال sac ماشي لماه، بقى كيجبد من الخزنة شي شراد نتاع هذيك العروسة الزينة، وجمع لها داك ال sac، خرجها لحدا الباب وعطاها بواحد الركله باط. قال لها يلاه سيري. قال لها انت سيري لدار العجزة ولا سيري لدار الخيرية. قال لها شتي، قال لها شتي، قال لها واحد الهضرة ما نقولها لكمش. قال لها هذيك حيت شفت بزاف د المساخط اللي خلاو ماتهم وداو الديور، وجات المراة وبدات دير لهم ها، كتبوها للمراة وجراو على العجوزة وجراو حتى على الراجل، وجابت الزله للدار. قال لها لا سيري دابا. جلست في الدروج، قالت له داك الورق. قال لها هما مزورين. قال لها داك الورق راه عندك، ها هما فين. صدقت لا ديدي لا حب الملوك، صدقت داير الرضا. قالت له وليدي نجوجك. قال لها خليني ما تجوجينيش هاني معاك. قال لها انا هاني في بلاد وهاني في بلاد، وكيمشي détaché كيديبلاصا، وميمتو داير لها مرا كتجي تخدم لها كل 4 ايام. كتجي واحد السيدة مسكينه كتحسبها بحال عائلتها، يعني خطره تبات معاها خطره تمشي، هذيك عندها الوليدات وداير الرضا من امو. كاينين اختي كنوصي بنياتي ديروا الخير تلقاو الخير، ما كتهم لا دار لا دوار، l'essentiel ديري الخير كيما ميمتك، حتى الا كانت هي صعيبة شديها بالتحلل. وهذا الشيء اللي بغيت نقول بنياتي. ها هو شوفوا مني كينشف كتبقاي، مني كتحسي بيه نشف كتدوري على وجهك هكا، كتدوري على la peau، كتبقاي تدوري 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 حتى داك الوجه كيشرب داك المواد. دابا انا هذاك اللي بقى في الاخر غنخليه حتى نديرو غدا، نديرو في الثلاجة ما ترميوهش، غيجلس حتى ل5 ايام. بحال دابا انا هذا ما غاديش نرميها بنياتي، غادي نديرو غدا ان شاء الله الا حياني ربي. تبقاي تدوري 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 تخليه حتى شحال ما خليتيه شحال ما الوجه كيتنور، كيولي الوجه ما نقول لكمش بنياتي. الله ينوركم. والله يقيد رزقكم، والله يعلي علامكم، والله يهدم ظلامكم. دابا ها انتم شوفوا، انا دابا ها هو بقاي تحركيه منين يكون دابا مازال ما شربلكش الوجه، بقاي تدوري الدورة الدموية الفوق، دائما تبقاو تعليو هاد البلاصة بنياتي، دائما الفوق دائما الفوق، ما عمرك تبقاي تدوري الدورة لتحت لوجهك، دوري الفوق العنق، ديري العنق دائما، ديري لهاد اللحية هادي، هاد اللحية هادي، هاد القرقور اللي عندنا ليلو راه يطلع. شحال من وحده قالت لي شنو ندير للقرقور؟ ديري اختي الوصفات اللي عطيتكم فيهم الخميره ديروهم، راه القرقور ما يبقاش، راه ما يبقاش. هادي تضرب هادي تخطى، هادي تضرب هادي تخطى. دابا بنياتي غادي نمشي نغسل يدي ونرجع. ها انتم كبيداتي، ها انتم الحبيبات، ها انتم، ها دائما هاد اليد كندير لها كتبقى هي بيضة، وهادي كتكون مازال قهويه. ها شوفوا بنياتي، ها انتم، ها نزيد لكم، ها ما كاين لا فلتر لا بيلتر، كنقولها دائما. ها شوف، ها انتم الحبيبات، حسبوها بحال وجهكم هنايا. راني لا عطيتكم شي حاجة ثقوا فيا وفي الله، وما غاديش نقول لكم زعما ديروا واحد الحاجة ونعطيها لكم انا نضيع لكم وجهكم ولا هذا. هذه كتعطي حتى النور للوجه. ورق السيدر خص كل بحال دابا ليلة نتاع الخميس الواحد يشد واحد جوج وريقات السدر ويحرقهم، كتحيد الطاقة السلبية، كتحيد كلشي من الدار بنياتي. راه ورق سيدنا موسى راه واحد الحاجة زعما راها مزيانه، راه كلشي الناس كلشي كيقول لك ورق السدر مزيانه، مزيانه للماكله، مزيانه ديريها في السباغيتي، ديريها في اللحم، ديريها في تبخري بيها، ديريها تجميل، ديريها للشعر، كلشي. انا ها انتم اليديدات، ها ما فيهم عروق، ما فيهم والو. ها انتم والله ما عدا الوصفات بنياتي، والله العلي العظيم الا قتلتي يديا غير ماشي هادي تضرب هادي تخطى، هادي تضرب هادي تخطى، ماشي بنادم لا وهادي ما دارتليش ودغيا نبرد. ما تبردوش اختي، تبردوش. واحد الحاجة شوفوا، في عوض ما نمشي انا نجلس ونجلس انا هكا مع وحدي نبقى على النميمة وداك الشيء، نمشي اختي نتهلا في راسي، نتهلا في وجهي. انا خرجت شريت شوية د الخبز بنياتي، واحد قرعه د المناضه وجيت. والله ما كندور مورايا، كيعجبني هي داري، كيعجبني انا نجلس، كنجلس كنشوف شنو ندير، شنو الحاجة اللي ندير، شنو نقي حجباني، نريقل هادو، نطوي الحوايج. عمرت واحد 3 السيكان مصيفطاهم للمغرب، نتوما موالين الخير. شنو اللي نقول لكم، ساعة ولا نوريهم كاع البنياتي. ها نتوما باش ما تقولوش مهمتكم عيشه كتكذب عليكم. ها نتوما حبيباتي، جمعت الحويجات د البرد، شريت الجواكت، شريت كلشي بنياتي. ها هما حبيباتي، ها واخا راه شوية الظلمة عندنا بلجيكا كلها مظلمة. ها الصاك الاول، ها الصاك الثاني، ها الصاك الثالث. ها نتوما بنياتي، ها ال vélo فاش كتريني مهمتكم عيشه. ها نتوما راه عندنا الشتا، ها دابا راه 4، الطريق مقطوعة. شوفي حيت انا جاية في ال centre-ville. ها دابا حيت دابا الطوبيس ما عندناش، هادي 4 ايام دابا. ها انت شوفي شحال الطوموبيلات كاينين، حيت وقت 4 وقت الناس كيخرجوا من الخدمة. ها انت ما عندناش الطوبيس 4 ايام، 4 ايام الطوبيس والو. شوفوا مهمتكم السخانه شدتني على وجهي. ايوا بنياتي شنو غادي نقول لكم، الله يعطيكم ما تمنوا، والله يسهل امركم، والله يفاجئها عليكم. نطفي الضو، نطفي الضو، الله ها ايوا ها نتوما مهمتكم هي، ها مهمتكم عيشه الحقيقية. ها نتوما لا فلتر لا بيلتر والو. والله الا. ايوا بنياتي شوفوا، تحياتي ليكم، وشكرا على les j'aime، وشكرا على كل شي بنياتي، ودائما الطاقة الايجابية دائما. وحده قالت لي برافو زيدي في العمل ديالك، وحده قالت لي عاد دخلت عندك وعجبتني قناتك. شوفوا مرحبا بكم، قناتكم قناة متواضعة. وحده قالت لي شوفي جلسي كيما انتي بلا بريستيج بلا، انا والله ما ندير بريستيج، انا والله ما. وانا الجن ديالي داك بنادم اللي بقى يزوق ويوريك. وحده كاينه في واش في الالمان، عرفتي حتى من الطواليت كتوريها، ها انتم شوفوا داري، شوفوا الفيلا، شوفوا هذا، شوفوا. انا ما كانتش ديك الطبلة كتسوى 7 المليون ما نديرهاش، مال الطبلة غتولد لي، غادي نوض تولد لي الاخر. علاش كنجيو لهاد الارض وكنتبدلوا؟ مع احتراماتي لحباباتي كاينين الدراوش، انا كنهضر على هادوك اللي كيدفعوا كبير ولا تحط الماكلة وتبقى هكا قم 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 قم، حشومه صاحبتي، والماكله خارجه لك منا. انا بعدا والله ما نتبدل، نحشم ناكل حدا حبابي، واخا غير بصاره والخبز وناكلها مخبعه، وربي القناعة من عنده، ولا نبقى طالعين كتقطع بالموس. ها ولاو حيدوا عليا. المهم هكا قبلوا عليا كيما انا. هاد الكوزينة هادي هاد الكرسي ديالي ها هو قريب شي نهار يطيح بيا، راه كيتهزهز بيا. قلت حتى تكون الدور تدوز هاد الايامات د رمضان بنياتي ونشري شي كراسة اخرين صحيحين، نمشي غير عند هذوك اللي كيديروا ال solde ونشري شي كراسة صحاح. المهم تكون هكا حياتي، هذه هي حياتي البسيطة، واخا يكون عندي اللي عندي، كلشي كيكون عندي انا، ما غاديش نعطيه لكم، وما ندفعش عليكم كبير، وما نتكبرش، ومن تواضع لله رفعه. وتحياتي ليكم، وتحياتي للناس المتواضعين، وتحياتي لبنياتي المتواضعات، وكل شيء راه حنا في الهوا سوا، كل شيء كيف كيف، كي الغني كي الفقير، كي اللي عنده كي اللي ما عندوش. راه نهار اللي كنمشيو بثوب واحد ابيض، ويمكن داك الفقير كيلقى الملائكة كيعاينوه والناس كيدعيو معاه ويقولوا الله يرحمه. اما الغني واللي كيدفع كبير والله ما والو، ما كيجي كلشي باسل، كلشي باسل، لان كان عندك الخير وما درتي به والو، كنتي تطلع وتوريه للناس وتوري ها نتوما. وكاين اللي عاوتاني في العروبيات، هذوك اللي في العروبيات عاوتاني كيطيبوها هكا في الفرح وحاطين بطاطا والمرقه وضرب عطية ضرب عطية. سيري خرجي وري البقر، وري حليبه، وري الطبيعة، وري شي حاجة. تبقاو تعفسوا وتطلعوا هكا وتوريو الوسوخات ديالكم والعفن مع احتراماتي وتحياتي لكم بنياتي، طاقة ايجابية، ضحكوا وفوجوا على قلبكم، ان شاء الله دائما نشوفكم فرحانين. تحياتي لبنياتي من كازا، من الرباط، من قنيطره، من بني ملال، من بجعد، من ازرو، من خنيفره، من مراكش، من اكادير، من العيون، من طنطان، من قولميم، من السماره، من الداخلة، من موريتانيا، من كل شيء المغرب، وزيدي عليها النواحي، زيدي عليها تونس، زيدي الجزائر، زيدي ليبيا، وزيدي لمصر، وزيدي كل شيء، فلسطين والعراق والسعودية والامارات وقطر، كاع كلكم كنقول لكم كنحييكم، كنقول لكم تحياتي ليكم، ونهاركم مبروك وعشيتكم مبروكه. وديروا كيما انا، وديروا كيما انا، يا ديروا كيما انا، وغير مرة في السيمانة. يلا bye bye.